يا عم انت بتقول انا مش اهلاوي يعني انتوا خطفتوا اللعيبه بتاعتنا كلها. محمود انا مش خطفتوا اللعيبه بتاعتنا كلها. يقول لي يا عم خطفتوا امام عاشور انا شغال عندي وبن شرقي معلش يا صاحبي لا ده راجل كبير ويقول لي يا عم معلش ينفع ينفع بعد اذنك اهدى علشان الحلقه تكمل. حضرتك لو استمر الوضع كده انا هقوم لا امشي. اتفضل دي قله ذوق. اتفضل. طب يا عم معلش يا عم. العفو، ما انت اللي قلت لي. انا قلت لك انت قلت لي يا عم. الحمد لله انت قلت لي يا عم. شتمتني قدام الجمهور. شتمتك؟ امال انت قلت ايه؟ امال انت ايه يا محترم؟ انا قلت لك ايه؟ طيب قلت لي يا عم. يا عم انا شغال عندك يا عم. ايه يا عم؟ سمحت يا عم ما شيل هو الراجل بيقول يا عم. استاذ محمود لو استمر الوضع كده هو الراجل بيقول يا عم. يا جماعه نقطه نظام لو سمحت. هو ايه ده يا جدعان؟ في ايه؟ ايه يا جدو مالك؟ مين اللي خطفناهم؟ مين دول؟ خطفنا ايه؟ هو مال جدو؟ متعصب ليه؟ وايه البرنامج ده؟ وايه النظام اللي احنا قاعدين على القهوة يا جدعان؟ ايه بجد؟ في ايه؟ هو في ايه؟ مين مع مين ومين على مين؟ مين اللي خطفناه؟ هو انتوا لسه في الصون؟ احنا خطفنا مين؟ احنا خطفنا امام عاشور؟ احنا مش جبناه من الدنمارك؟ وزيزو قعد خلص وجبناه؟ وبن شرقي اصلا كان في قطر وجبناه؟ مين خطفناه منكم؟ يعني انت كده ناصر ماهر لما خدته خطفته؟ يعني عبد الله السعيد لما خدته خطفته؟ ايه العقلية دي يا جدعان؟ حتى جده اللي بيعلم اجيال نفس العقلية، تحس ان هي اسطمبة واحدة مبتتغيرش. نفسي اكلم واحد زملكاوي، يعني واحد في المليون لو لقيت واحد بيتسوق وبيتكلم معاك كورة.